ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده باذن الله هننفذ مع بعض الجوانتي القمر اللي انتوا شايفينه ده. حاجه شيك جدا وترندي وحلوه قوي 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 وبيدفي. عايزه اقول لك ان انا هنا هستخدم معاه خيط متوسط السماكه وابره رقم 3 ملم. انت ممكن تستخدمي اي خيط انت عايزاه، سواء قطن، صوف، سميك، زي ما انت عايزه. المهم نمشي بقى نشوف الغرز الجميله دي بتتعمل ازاي. هي سهله جدا جدا وهتبقى ان شاء الله تعجبك باذن الله. هنبتدي بسم الله. عشان اعمل اي جوانتي لازم اعمل الدوران بتاعه بحيث يعدي من اعرض حته. يعني مثلا ما اعملوش مقاس المعصم يبقى رفيع، لا يبقى عريض شويه هنا عشان اعرف ادخله، لان لو مقاس المعصم هيبقى صعب انك تدخليه من الجزء العريض ده. تمام. فانا هبتدي اعمل عدد من الغرز لحد ما اوصل للمقاس اللي انا عايزاه. هبتدي اعمل عقده البدايه وهبتدي اشتغل عدد من السلاسل واقيس واشوف هيوصل لحد فين. انا هنا اشتغلت 39 غرزة سلسلة، وانا شايفة ان ده المقاس المناسب بالنسبة لي. لو هقيسه على اعرض حتة في ايدي هلاقيه مريح معايا اهو، سهل ان هو يعدي ويدخل من بين الاصابع لحد المعصم عندي. هنا معايا 39 سلسلة. هعدل السلاسل قدامي كده علشان اقفلها وتبقى مظبوطة معايا. هبتدي ازقها لورا وهاجي برضو والسلاسل معدولة هدخل في اول سلسلة عملتها عشان اقفلها معايا بمنزلقة اهو. بكده اتكونت الدايرة معايا وهتبقى معايا مظبوطة ان شاء الله. طيب الخطوة اللي بعد كده برتفع سلسلة واحدة وهبتدي ادخل في اول غرزة عملتها واعمل حشو حشو، واللي بعدها حشو اهو. بدخل في الغرزة اسحب الخيط لفة واخرج الحلقتين مع بعض تاني اهي. الغرزة اللي بعدها حشو، بدخل الابرة في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط، هيبقى معايا غرزتين لفة واخرج الغرزتين مع بعض. هي دي غرزة الحشو اهو بالشكل ده. وانا شغالة برضو لازم اعد عشان لازم يبقى عندي نفس العدد اللي بدأت بيه عشان اعرف ان الشغل بتاعي مظبوط، لا يوسع ولا يبقى ضيق معايا. فانا عملت 39 سلسلة، لازم يطلع معايا 39 غرزة حشو في النهاية. هكمل الدور كله بالشكل ده. هنا خلاص خلصت عدد من الغرز الحشو اللي انا عملتها. هسيب غرزة المنزلقة اللي انا قفلت بيها وهدخل على اول سلسلة. اول غرزة عملتها حشو هقفل بمنزلقة بالشكل ده. قفلت الدور بتاعي. ارتفع سلسلة واحدة. طيب دلوقتي انا عايزة الدور ده هعمل، شايفة الغرزة الجميلة البارزة دي؟ السلسلة البارزة دي هي دي اللي هنعملها دلوقتي. فشوفي معايا هنعملها ازاي. هي سهلة جدا. هنبتدي بعد ما ارتفعنا سلسلة قدامنا السلسلة اللي هي حرف الفي اهو. عندنا اهو الامامي والخلفي، الامامي والخلفي ده مش هنشتغل فيه خالص، احنا عايزين السلسلة كلها بارزة. فهنقلب الشغل كده هتتلاقي غرزة نايمة اهي من ورا اهي. دي اللي هندخل فيها، دي اللي هنشتغل فيها. استني هظهرها لك كده بإبرة. جبت إبرة رفيعة عشان اوضحها لك اكتر اهي. حرف الفي عندنا اهو عدل، لا بصي وراه كده هتتلاقي غرز نايمة بالجنب دي اهي اهي. هي دي اللي احنا ايه بنشتغل فيها، شايفاها اهي. دي بعد كل غرزة في وراها كده هتتلاقي غرزة جاية بميلان شوية اهي. هي دي اللي احنا هندخل فيها اهي. دي ودي، بحيث حرف الفي ده اللي ظاهر عندنا ما ناخدش منه حاجة خالص عشان كله اللي هيبقى ظاهر. فمش هندخل في اي غرزة من الغرز بتاعته، كل الغرز هتبقى من ظهر حرف الفي ده. هنشتغل مع بعض. ولو الغرزة ضيقة معاكي حاولي توسعيها بأي إبرة عندك زي كده، زي ما أنا عملت كده عشان تعرفي تدخلي فيها اهي. هي دي أول غرزة عندنا هندخل فيها الإبرة. يا رب تكون واضحة اهي. هندخل فيها كده وهنشتغل برضو دور من غرز الحشو زي ما بدأنا اهي. هي هتلاقيها سهلة ان شاء الله اهي، تدخل معانا على طول. بنسحب الخيط
وبنخرجه من على الحلقتين. والغرزة اللي بعدها نفس الحكاية، بنقلب الشغل كده هنلاقي الغرزة نايمة اهي بالعرض، بندخل فيها اهي، بندخل فيها بالشكل ده، نسحب الخيط ونسحب الاتنين مع بعض. نيجي على الغرزة اللي بعدها نفس الحكاية اهو، بندخل فيها الإبرة كده ونسحب الخيط ونعمل غرزة حشو. بصي ابتدت تظهر عندي السلسلة بارزة زي الضفيرة، شكلها ظريف ازاي اهو بالشكل ده، ونعمل الغرزة بتاعتنا. اهو بالشكل ده ظهر عندنا، برزت اهيت السطر اللي احنا عايزينه البروز بتاعه يظهر ده. همشي الدور كله كده، هنشتغل حشو في الحلقة الخلفية للسطر ده. هنا خلاص انا خلصت اهو لنهاية الدور، واخر غرزة معايا هي من الخلف كده، اوسع لنفسي كده عشان اعرف اعملها اهو. وصلت للنهاية، ببتدي بسيب غرزة الارتفاع اللي انا عملتها وبدخل مباشرة في حرفين، في الحرف الفي بقى نفسه من فوق كده، اخلي الحلقتين بتوع حرف الفي فوق الابرة، وهعمل منزلقة كده. قفلت الدور بتاعي، وشوفي شكلها حلو ازاي بارزة كده. انا عملت برواز للاسورة، يعتبر عملت برواز للاسورة بتاعتي. تمام. الدور اللي بعد كده برتفع 3 سلسلة، وده بمثابة عمود. ماشي، هسيب طبعا اللي هي اللي طالع منها العمود دي، هروح للغرزة اللي بعدها على طول وهعمل عمود بلفة عادي خالص، واللي بعدها عمود اهي بالشكل ده. عملنا 3 أعمدة. باخد لفة على الإبرة، عايزة أعمل حرف الإكس بقى، اللي هي الغرزة دي اللي فيها حرف الإكس دي ودي اللي أنا بشتغلها دلوقتي. هاخد لفة على الإبرة وهسيب ال3 أعمدة دول، وهروح للغرزة اللي قبلهم مباشرة دي على طول، وهنزل فيها فوق الحلقتين دول بقى برضو اهو في النص كده من ورا، وهسحب الخيط واطلعه بالشكل ده تاني اهو. انا عملت 3 أعمدة، باخد لفة على الإبرة وبنزل في الغرزة اللي قبلهم اهي بالشكل ده اهي. نزلت اهو من ورا اهو، بسحب الخيط بتاعي من معايا كده واطلع. بقى معايا 3 حلقات على الإبرة، بطلعها شوية كده عشان تديني الشكل ده. باخد لفة واخرج حلقتين من على الإبرة، لفة واخرج حلقتين من على الإبرة تاني، باخد لفة وبسيب غرزة. عندنا اهو 3 أعمدة طالعين، دي ملناش دعوة بيها. بسيب الغرزة اللي بعدهم اللي بعدها على طول دي، وبدخل في اللي وراها، اخد لفة على الإبرة وانزل اعمل فيها عمود بلفة، واللي بعدها عمود بلفة، واللي بعدها عمود بلفة. 3 أعمدة ورا بعض. هاخد لفة على الإبرة واروح بقى للغرزة اللي انا سبتها في البداية دي، هنزل فيها واسحب الخيط من ورا ال3 غرز بالشكل ده، اسحبها اطلعها كده. هاخد لفة واخرج حلقتين، لفة واخرج حلقتين، لفة وهسيب غرزة، وهنزل في اللي بعدها على طول اعمل عمود، واللي بعدها عمود، واللي بعدها عمود. 3 أعمدة. هروح للغرزة اللي انا سبتها دي، هاخد لفة وهنزل فيها، هسحب الخيط من ورا ال3 غرز، اسحبه واطلعه كده. بعد كده هاخد لفة واخرج حلقتين، لفة واخرج حلقتين، هاخد لفة واسيب غرزة واروح للي بعدها واعمل فيها عمود، واللي بعدها هعمل فيها عمود، واللي بعدها هعمل فيها عمود. كده بقى معانا 3 أعمدة. هناخد لفة
ونروح للغرزة اللي سيبناها هننزل فيها بالشكل ده، ونروح كده نسحب الخيط من ورا ال3 أعمدة ونرفعه معانا كده اهو. بقى معانا 3 حلقات، هناخد لفة ونخرج 2، لفة ونخرج 2، هناخد لفة ونسيب غرزة ونروح للي بعدها نعمل عمود، واللي بعدها عمود، واللي بعدها عمود، هناخد لفة ونروح في الغرزة اللي قبلها هننزل فيها كده، هنعديها من ورا الغرز، ناخد لفة ونطلع نسحب الخيط كده نظبطه، وناخد لفة ونخرج حلقتين، لفة ونخرج حلقتين. بقت عندي بالشكل الجميل اللي انت شايفاه ده. هكمل الدور كله بالشكل ده. انا هنا في اخر غرزة اهي، عمود واللي بعدها عمود واللي بعدها عمود، هاخد لفة وهنزل في الغرزة اللي قبلها، هاخد لفة واطلع اخرج حلقتين، لفة واخرج حلقتين. بكده انا نهيت السطر ده اهو، وهقفل في تالت سلسلة هنا بدأت بيها، اول عمود ارتفاع عملت بيه، تالت سلسلة فيه بقفل بمنزلقة اهي. بقى عندي كده اسورة شكلها ظريف جدا اللي بدأت بيها الجوانب. طيب الدور اللي بعد كده برتفع سلسلة، ونفس اللي عملته البروز ده هعمل بروز تاني فوق الغرز اللي هي حرف الاكس اللي انا عملتها دي، نفس السطر ده هكرره تاني، لان عندي في الموديل لما بين كل حرف اكس واكس فيه غرزة بارزة كده. فانا نفس اللي عملته اللي هو هاجي في الظهر هنا في الغرز الخلفية وهنزل وهعمل حشو. اشد بس الخيط شوية معايا كده عشان الغرزة تتظبط اهي بالشكل ده. انت هتلاقيها بتنزل معاكي من غير ما تشوفيها اصلا اهي، بصي بتفوت لوحدها ورا السلاسل اهي، بحيث السلاسل كلها سلسله تبقى كلها بارزه عندي اهي. باجي من وراها كده هلاقي غرزه الابره هتخش من وراها، اسحب الخيط واعمل حشو اهو. كل غرزه هنزل وراها كده هلاقي غرزه تانية اهي، اعمل الحشو بتاعي بالشكل ده. هبتدي اعمل الدور كله حشو بالشكل ده، بحيث يبقى عندي السلسلة البارزة دي. وصلت خلاص لنهاية السطر، واخر غرزة معايا في غرزة قبلها اهو بالشكل ده، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة عملتها حشو. هرتفع 3 سلسلة بس في البداية. همشي الاول هاجي هنا هعمل منزلقة عشان هوصل للغرزة دي اللي هعملها في الاخر. هطلع ب3، 1 2 3، وهنزل في اللي بعدها واعمل عمود، ال3 أعمدة بتوعنا اللي بنعملهم عادي اهو، وهنزل هنا هعمل عمود، وهاجي في الغرزة اللي احنا المفروض عديناها اللي هي قبلهم دي، وهنزل عكسها كده عشان اسحب الخيط واعمل حرف الاكس اللي هي لفة واخرج حلقتين، لفة واخرج حلقتين تاني. هاخد لفة، هبتدي اسيب اللي هي اول عمود اللي هي بمثابة الغرزة دي هنا هسيبها، وهدخل في اول عمود واعمل فوق عمود، واللي بعديه عمود، بحيث يبقى الغرز اظبطها فوق الغرز دي اهي، واللي بعديها عمود اهو بالشكل ده. بعد كده هدخل في الغرزة اللي سبتها دي هنا واسحب الخيط واعمل حرف الاكس اهو. تاني بسحب الخيط على الابرة وبسيب غرزة وبروح للي بعدها اللي هي يعتبر فوق اول عمود عملته اهو بالشكل ده، واللي بعدها عمود
واللي بعدها عمود، لفة وانزل في الغرزة اللي سبتها، اسحب الخيط واطلع عليهم كده واعمل حرف اكس، واكمل الدور كله بالشكل ده. هسيب غرزة وانزل فوق الاعمدة دي اهي، اول عمود واعمل عمود، واللي بعديه عمود، واللي بعديه عمود، وهنزل في الغرزة اللي قبلهم عشان اعمل حرف الاكس. هكمل الدور كله بالشكل ده. هنا خلاص يعتبر خلصت الدور، وبنهي وبقفل بمنزلقة في اول عمود عملته اهو بالشكل ده. بعد كده هرتفع سلسلة، والدور اللي جاي برضو تكرار للادوار اللي هي البارزة دي. هاجي من ورا الشغل وهعمل حشو في الحلقة الخلفية اهو بالشكل ده. تمام، هعمل الدور كله حشو بالشكل ده اهو. هدخل في الغرزة الخلفية دي، هسحب الخيط وهعمل حشو، واللي وراها دي هنزل فيها كده، هزق الحرف الفي ده قدام، هلاقي ايه غرزة وراها هنزل فيها واعمل حشو، واخلص الدور كله بالشكل ده. هنا بعد ما خلصت حرف الفي عملته من وراء غرزة الحشو الخلفية، خلاص هنا وصلت لنهاية الدور. بسيب سلسلة الارتفاع وبدخل في أول حشو عملتها وبعمل منزلقة، برتفع سلسلة وبعمل دور تاني زي اللي عملته قبل كده، عشان أنا هنا في الموديل عندي دورين مع بعض مدين لي البروز ده اهو، دورين وفوق بعض كده. هعملهم برضو نفس الحكاية اهي، هاجي من ورا وهنزل واعمل حشو في الحلقة الخلفية في ظهر الغرزة اهي بالشكل ده، عشان يديني سطرين من البروز ده اهو بالشكل ده. يعني انا عملت سطر وبعدين حرف الاكس وبعدين سطر وبعدين حرف الاكس، هعمل بقى سطرين من الغرزة البارزة دي اللي انا بدخل فيها من ظهر الشغل كده، اسحب الخيط واعمل حشو. يبقى السطر الاخير ده يعتبر السطر الاخير بتاع المعصم. بعد كده هبتدي اعمل الغرزة بتاعتي، ده يعتبر المعصم الاسورة بتاعته اهو. هبتدي انزل كده في ظهر كل غرزة واعمل حشو، حشو مش منزلقة، لان انت لو عملتي منزلقة هتلاقي المقاس هيصغر معاكي جدا وهيبقى ضيق ومش هتعرفي تدخليه في ايدك. فهي غرزة الحشو هي انسب غرزة تعمليها اهو بالشكل ده. هكمل الدور كله بالشكل ده. هنا خلاص انا في اخر غرزة، ودي اخر غرزة حشو معايا. هسيب الارتفاع وهدخل في الغرزة الاولانية وهعمل منزلقة واقفل الدور بتاعي، وبكده بقى عندي اهو دورين من البروز اللي انا عملتهم دول اهي. طيب الخطوة اللي بعد كده هبتدي اعمل بقى الغرزة الاساسية بتاعي. انا كده خلصت خلاص الجزء بتاع المعصم الاسورة، زي ما انتم شايفين شكلها ظريف جدا ازاي. طيب هنبتدي الغرزة الأصلية بتاعتي، هتبقى عبارة عن غرز نص عمود، برتفع سلسلة واحدة تمام، وببتدي أشتغل فوق الحلقتين بقى عادي، مش هشتغل في غرزة خلفية ولا حاجة. في كل الغرز هشتغل نص عمود عادي. السطر ده كله همشيه بالشكل ده اهو، فوق كل غرزة بعمل نص عمود اهي، لفة وأدخل هسحب الخيط. بقى عندي 3 لفات، لفة وهسحب ال3 مع بعض. بالنسبة للمبتدئات هي دي الغرزة اللي اسمها نص عمود اهي، باخد لفة وبنزل في الغرزة اسحب الخيط. بقى عندي 3 لفة واسحبهم ال3 مع بعض. هبتدي امشي الدور ده كله بالشكل ده، كل الدور في كل غرزة غرزة نص عمود. اول نص عمود عملته بمنزلقة اهو، باجي عند اول سلسلة عملتها هنا دي وبعمل منزلقة، خلاص قفلتها اهي بمنزلقة تمام. بعمل ايه؟ باجي برتفع سلسلة ماشي، وبنزل في نفس الغرزة اللي جنبها دي واعمل تزايد 2، بعمل 2 في نفس المكان، 2 نص عمود. وبعد كده بعمل في كل غرزة غرزة واحدة، يعني انا عملت تزايد في اول واحدة بس،
والباقي كله هعمل فيه غرزة واحدة، وهاجي للأخيرة وهعمل فيها تزايد. يبقى أنا هعمل تزايد في أول حلقة، أول غرزة نص عمود بعمل 2 نص عمود، وآخر غرزة هوصل لها هعمل برضو فيها 2 نص عمود. هكمل الدور كله نص عمود فوق كل غرزة واحدة لحد ما نوصل للغرزة الأخيرة. وصلت اهو للغرزة الأخيرة. في الغرزة الأخيرة دي هعمل فيها 2 نص عمود مع بعض في نفس الغرزة اهو، عشان أنا عايزة أعمل تزايد هنا. بعد كده هروح لأول نص عمود عملته وهقفل بمنزلقة، هرتفع سلسلة وهنزل في نفس، بصي عندي اهو 2 اللي أنا عملتهم تزايد، هنزل في وسطهم كده بالظبط وهعمل برضو 2 نص عمود تزايد، وهمشي فوق كل غرزة نص عمود غرزة نص عمود واحدة لحد ما اجي لاخر السطر، وهعمل في التزايد اللي انا عملتهم 2 دول هعمل فيهم برضو 2 نص عمود. يبقى انا بعمل تزايد في اول السطر وتزايد في اخر السطر. هعمل كده علشان هرتفع، عشان يدي وسع معايا، عشان ايه اوصل للجزء ده. يعني هفضل شغالة كده لحد ما اوصل للجزء ده قبل العظمة بتاعت الصباع الابهام ده. هفضل شغالة كده لحد ما اوصل، لان انا عندي الاسوره اهي مقاس المعصم اهو مقاس الاسوره. هفضل اطلع بالتزايد كده معايا عشان يوسع لحد ما يبقى بالعرض ده كده ويوصل لغايه هنا. هفضل اشتغل عدد من الادوار في اول برضو بالتزايد، في اول غرزه اعمل 2 تزايد وفي اخر غرزه اعمل 2 تزايد. هفضل شغاله كده عدد من الادوار لحد ما اوصل هنا. هنا حبايبي انا اشتغلت عدد من الادوار وهم تقريبا 8 ادوار. عملت اول دور بدون تزايد، وفي كل دور بعمل تزايد في اول غرزة وتزايد في اخر غرزتين. فكل الادوار اللي هي نص عمود عندي طلعت 8 ادوار بما فيهم اللي من غير تزايد. ماشي، خلصت خلاص لاخر الدور بتاعي هنا في اخر غرزة، واللي انا عادة بعملها تزايد. اهي اخر غرزة عندي اهي بعمل فيها تزايد، وكنت عاملة تزايد في اول غرزة زي ما احنا اتفقنا اهو. باجي في النص هنا في وسط الغرزتين اللي في الحلقة اللي فوق، بنزل واعمل المنزلقة بتاعتي في كل قفلة بقفلها كده. تمام. طيب هنا بقى خلاص هنا يعتبر الشغل بتاعي بنهيه، بعمل سلسلة وبنهي الشغل بتاعي بقصه، وطبعا الخيوط دي بتتنضف. طيب ليه انا عملت لحد الادوار دي؟ انا عملت لحد ما وصل عندي للمقاس اللي انا عايزاه ده، اللي كنت قايله لك عليه قبل كده اهو، لحد العظمه دي كده اهي، دي الاسوره اهي، وانا عايزاه لحد هنا. الجزء ده هقفله كده وهعمل منه بقى الصابع، وهكمل بقيه الشغل في الجزء ده من غير الصابع. فانتي هتشوفي الصابع عندك. انا عندي هنا مثلا هعد 1 2 3 4 5 6. ماشي، هقفل عند 6 غرزة. لو انت بتعملي لحد طبعا ايده مقاسها اكبر، فانت هتزودي هتعملي عند 6 او 7 على حسب. ولو بتعملي الطفلة يبقى هتعدي مثلا 3 او 4 غرز على حسب المقاس اللي انت بتعمليه له. فانا هقفل مقاس الصباع هنا عندي. تمام. هاجي كده هخليهم على بعض كده وهعد من اول غرزة عندي 1 2 3 4 5 6 عشان هو ده المقاس المناسب ليا. تمام. هدخل ما بين حرفين الفي دول وحرفين الفي اللي قصادهم كده، وهسحب الخيط بتاعي وهعمل سلسلة. تمام. في نفس الغرزة دي برضو في الاتنين اهي قفلت بحشو. هاخد بقى الخيط معايا وهبتدي هعمل دور من الصف البارز اللي انا عملته في الاول ده. يعني انا الاسوره دي هكررها في الجزء اللي فوق اللي هو ده، هيبقى كده. تمام. هبتدي اشتغل في الحلقه الخلفيه زي ما احنا متفقين. هشتغل بقى على الجزء ده من غير الصابع دوت. انا هنضف بقى طبعا الخيط ده وكده خلاص هو دوره انتهى معايا. هبتدي بقى ادخل في الحلقه الخلفيه، هسيب حرف الفي زي ما هي اهو، الفتلتين بتاعتهم زي ما هم، هدخل من وراهم كده وهعمل حشو، وهبتدي امشي على كل غرزه بالشكل ده من الورا كده. هعمل حشو اهي من ورا حرف الفي، هنزل في حلقه عندي ورا اهي بنزل فيها واعمل حشو اهي.
بالشكل دوت عشان يعمل عندي البروز ده. هكمل الدور ونرجع نشوف هنعمل ايه. هنا خلصت الدور بتاعي وهقفل في اول غرزة حشو عملتها بمنزلقة بالشكل ده. هبتدي بعد كده اعمل الدور اللي هو فيه حرف الاكس ده. هطلع 3 سلسلة اهو، وفي الغرزة اللي بعدها هعمل عمود، واللي بعدها عمود، وهاجي هنا في الغرزة اللي قبلهم دي هاخد لفة وهدخل فيها، هسحب الخيط من ورا ارفعه كده، بقى عندي 3 حلقات. هاخد لفة واخرج حلقتين، لفة واخرج حلقتين اهو بالشكل ده. هاخد لفة على الابرة، هسيب اول غرزة اللي بعدها على طول، هسيب اللي طالع منها ال3 اعمدة دي اخر عمود فيهم، لا هسيب اللي بعدها وهدخل في اللي وراها على طول وهعمل عمود. بدخل تحت الغرزتين كده، تحت حرفين الفي مع بعض، مش خلفية بقى ولا حاجة اهو. 2 3 باخد لفة على الإبرة وبرجع للي أنا سبتها دي، هدخل فيها من ورا الأعمدة كده وهسحب الخيط أهو، أرفعه كده، هاخد لفة وأخرج حلقتين، لفة وأخرج حلقتين، وهكمل الدور كله بالشكل ده. وصلت هنا اهو لآخر غرزة وبعمل حرف الإكس بتاعتها اهو بالشكل ده. لو الغرز فاضت عندك عشان طبعا العدد اتغير عشان قفلنا هنا مش مشكله، يعني فوتي لو في غرزتين هنا فاضوا فوتيهم وشبكي على طول في اول ايه سلسله عملناها، اقفلي الدور على طول يعني. انما لو 3 أو 2 هتكملي غرز زي دي تمام. بعد كده بنرتفع سلسله وبنبتدي نأسس دور برضو من الصف البارز ده اهو. هدخل من ورا الغرز كده واعمل حشو، حشو في الحلقة الخلفية اللي ورا السلسلة دي اهي بالشكل ده، دي عشان تديني البروز ده. خلصت خلاص دور من السطر الحشو. بعد كده هروح على اول عمود عملته وهقفل بمنزلقة. هروح للعمود اللي بعده عشان الغرزة دي اللي هعمل فيها حرف الاكس، هعمل برضو منزلقة وهطلع ب3 سلسلة عشان ابتدي اعمل سطر جديد من حرف الاكس ده. 1 2 3 واللي بعده هعمل عمود بلفة، واللي بعده هعمل عمود بلفة. هرجع بقى للغرزة اللي انا قفلت فيها اللي انا عملت فيها منزلقة دي، هدخل فيها، هسحب الخيط من ورا وهعمل حرف الاكس اللي بعمله اهو بالشكل ده. هسيب الغرزة دي وهروح للي بعدها وهبتدي اعمل ال3 اعمدة بتوعي. باخد لفة على الإبرة وهروح للغرزة اللي سبتها وأعمل حرف إكس بالشكل ده. هكمل الدور للآخر. خلصت الدور وبقفل بمنزلقة في أول سلسلة عملتها، برتفع سلسلة وبعمل دور بقى الأخير من الغرزة البارزة اللي هي باجي من الظهر كده وأدخل في السلسلة وأعمل منزلقة، أعمل حشو أسفة. بعد كده في كل غرزة بعمل حشو في الإيه في الغرزة الخلفية زي ما احنا بنعملها اهو بالشكل ده كده.
واكمل الدور كله بالشكل ده حشو في الحلقة الخلفية لحرف الفي ده. وهنا حبايبي بعد ما خلصت خلاص اخر سطر معايا، وهبتدي اقفل السطر معايا اهو بمنزلقة كده. خلاص يعتبر الدور بتاعي خلص. فاضل لي بس اعمل دور اللي هو الزركشة اللي بتبقى ايه، اللي مزينة التزيين اللي بيبقى على الاطراف ده، بيدي شكل ظريف قوي لاي قطعة على فكرة بتعمليها. فهنبتدي نعرف بنعملها ازاي. بعد ما قفلت السطر بتاعي بطلع 3 سلسلة اهو بالشكل ده. باجي فيه هنا سلسلتين اهو نايمين بالجنب اهو، بدخل فيها هسحب الخيط وهعمل منزلقة اهو، ادتني البروز ده. بعد كده السلسلة اللي بعدها، الغرزة اللي بعدها همشي فيها منزلقة، واللي بعدها منزلقة. خلاص من المنزلقة التانية دي بطلع 3 سلسلة، وابتدي ادخل في الحلقة اللي بالعرض دي اهي، في حلقتين اهي بدخل فيها كده بالشكل ده، اسحب الخيط واعمل منزلقة. افكها تاني لانها ما كانتش مظبوطة معايا اهو. 3 سلسلة بندخل هنا نسحب الخيط ونطلع ونسحبها من الحلقة التانية اهو. بنيجي للي بعدها ونعمل منزلقة، يعني بنعمل 2 منزلقة، ومن المنزلقة التانية بنطلع نعمل ال3 سلسلة عشان نعمل الغرزة دي اهو بالشكل ده حبايبي. بنكمل الدور بتاعنا هنا اهو. انا في اخر غرزة بعمل منزلقة منزلقة واطلع 3 سلسلة، وهنزل في الفتلتين اللي هما بالعرض دول اهو، لفتين دول اهو. هسحب الخيط واعمل منزلقة وهقفل في المنزلقة دي كده. خلاص كده خلاص انا نهيت الشغل بتاعي. بعمل سلسلة امان بقفل الشغل، وبنضف طبعا الخيط ده زي ما انتوا شايفين. قطعة شكلها جميل جدا. يا رب تكون عجبتكم، يا ريت تنفذوها وتوريني تعليقاتكم. يا رب تكون سهلة عليكم وتعملوها ان شاء الله وتوروني عملتوا ايه. كنت سعيدة ان انا كنت معاكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.